اهلا وسهلا، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ صحيحتكم على خير؟ اموركم هانيه؟ رجعت لكم وبالجديد، الجديد اللي كيحمق، الجديد اللي كلشي كيتسناه في la collection importée ديال السبيبطات، سبادغي، les bottes، ال bottines، الكاط. ما شاء الله، دخلت تشكيله زوينة انيقه وراقيه. وغنبدا معكم باول موديل نيشان بدون مقدمات، باش هكا ان شاء الله تشوفوا معايا الجديد. شوفوا شوفوا ليا، شوفوا ليا، ما شاء الله، موديل رائع في les sabots، collection importée البنات. الخدمة متقونه ما شاء الله، ال design اكثر من رائع وبلوينات اللي هما عمليين. متوفر عندنا هاد ال design هذا، les tailles راه كلشي فيه من 36 حتى ل 41. ثمن 220 درهم. شوفوا ليا الموديل كيفاش داير، كيحمق. وشوفوا ليا ثاني لون، هنا عندنا la couleur noire البنات، la couleur noire هي ما شاء الله راقية وانيقه، top البنات. انا نشوفوا هذا كيفاش كيجي في اللبسه رجاء. شوفوا لي البنات، انا نعطيكم فكرة هكا quelques articles كيفاش كيجيو في اللبسه. كيف قلت لكم، هادو راه importés ديال برا، و les pointures راه متوفر عندنا من 36 حتى ل 41. شوفوا لي ال design، ما شاء الله، top البنات. ومن غير هاد ال design دخلنا كذلك في الجديد ديالنا ديال اليوم، هاد les baskets هادو حتى هما متوفرين من 36 حتى ل 41، qualité زوينه، design اكثر من رائع، ونتوفر جوج ديال اللوينات. عندنا فيه la couleur noire، شوفوا لي la semelle، وعندنا فيه كذلك la couleur blanche. la qualité زوينة البنات، ديال الجلد، ديال السميله. وكيف قلت لكم، les tailles من 36 حتى ل 41 وبثمن جد مناسب، 220 درهم. هذا الموديل الرائع في ال basket. شوفوا لي هذه basket habillable، الناس اللي كيبغيو des espa اللي يكونوا pratiques، عمليين، يتلبسوا يعني sport و classe. وندوز معكم جديد في les escarpins ومع موديلات اخرين. شوفوا لي البنات، كاين كذلك هاد ال design هذا. شوفوا شوفوا لي، ما شاء الله، هذا talon ما عليش بزاف، demi talon. هاد ال design ديال la marque جيفانا. شوفوا لي ال design كيفاش كيجي من القدام، هكا شوية pointu، وكيجي من الخلف بهاد السميطه هادي، كتلبس بواحد la bande élastique عندنا هنايا. وكيف قلت لكم، la taille من 36 حتى ل 41. وبالنسبة لهاد ال design الانيق، نشوف لكم الثمن، 250 درهم البنات باش كيبقى. ومتوفر عندنا كذلك الجديد في les escarpins. شوفوا ليا، دائما مع des talons demi. شوفوا ليا هاد ال design هذا في la couleur nude، ما شاء الله، كيحمق. وعندنا فيه كذلك noir، ال bordeaux. ها حنا اختي البوردو عاوتاني. شوفوا شوفوا ليا، ما شاء الله، هذا فيه ثمن مناسب البنات، 230 درهم. ومتوفر عندنا كذلك في ال tigre بهاد ال garniture هادي، كتجي carrée، وكيف قلت لكم ال talon كيجي demi. وعندنا دائما في الجديد، شوفوا شوفوا ليا، شوفوا ليا البنات، هاد الموديل هذا دابا la tendance. شفتوا كيجي بهاد البزيم هكا، هذا ما يمكنش. انا بعدا انا كنفرح، انا من الناس اللي كيفرحوا ملي كيشوفوا هاد la collection. صحابات 41، انا منكم، كنبقى نقول هذا ديالي، هذا ديالي، هذا ديالي. شوفوا ليا هذا الموديل، الثمن ديالو 220 درهم، وكنهضر على qualité premier choix، سميله خفيفة مريحه médicale. شوفوا شوفوا ليا ثاني هاد le style، شوفوا ليا هاد le style هذا، شوفوا ليا هاد الدربي هذا، design شتوي. الله يجيبها ان شاء الله على خير، بغينا الشتا ان شاء الله، الله يعطيها لنا. شوفوا لي البنات، هذا واعر واعر واعر. هذا الثمن ديالو البنات 350 درهم، ولكن راه ما يمكنش شحال واعر. هذا راه cuir البنات ومبطن من الداخل. الناس اللي عندهم مشاكل في الرجيله، الناس اللي كيبغيو شي سبيبطات top الوقفه، نصحكم بهاد ال design الانيق الرائع من la marque جيفانا الغنية عن التعريف، اللي دائما كتبدع في les collections ديالها. Vraiment هاد الصباط ما خلاش ليا العقل، رائع البنات. شوفوا لي كيفاش كيجي من الداخل، كيف قلت لكم مبطن، و design اللي متوفر فيه من 36 ل 41. شوفوا لي ثاني، شوفوا شوفوا لي، ما شاء الله، شوفوا لي هاد الموديل هذا واعر البنات. شوفوا لي la semelle كتجي compensée. هاد الموديلات راه يلاه حلينا السلعه، راه يلاه حلينا السلعة البنات. راه كيف كتشوفوا باقا مستفه غير في الارض، باقي كاع ما استفناها. شوفوا لي ال noir، شوفوا لي ال design كيفاش كيجي من الداخل، finition top والوينات واعرين. عندنا ال kaki وال noir. وبالنسبة للثمن 300 درهم البنات، article ديال 600 700 درهم، ها هي متوفرة في ال magasin غير 300 درهم. وشوفوا لي البنات الثاني هذا الموديل واعر البنات، شوفوا شوفوا لي متوفر في ربعه ديال اللوينات. عندنا فيه la couleur noire، عندنا ال kaki، عندنا البيج، وعندنا الكراميل. هذا هو موديل رائع وانيق، كتجي فيه هاد la bande هنايا، والثمن 250 درهم. هذا موديل في la collection جديده، la semelle خفيفة البنات ومريحه. شو هادو ما كيهواوش، يعني على ضمانتي déjà، يعني هادو des marques اللي كنثيقوا فيهم والحمد لله ما عمرهم حشمونا مع ال clients ديالنا. كاين كذلك البنات، نستمر معكم بعدا في les UGG. كاين هاد le style هذا، هذا ال simple العملي ال pratique اللي دائما كنوفروه لكم في جوده عاليه. هذا fourrure هانتوما ما كيتنتفش، وهذا imperméable البنات، راه ما كيدخلش الماء، و la semelle كتجي رقيقه. الثمن ديالو 4600، متوفر في ال noir وفي ال kaki. هذا design متوفر في جوج تلوينات. وعندنا كذلك هاد ال design هذا، les boots les gants. شوفوا ليا هذا تا هو موديل زوين، كيجي فيه mélange ال mat وال verni، وبثمن زوين 330 درهم. موديل غتلقاوه متوفر في ال magasin من 36 حتى ل 41. وكاين عندنا البنات هاد ال design الرائع، شوفوا شوفوا ليا هادو des bottines mini، شو كيجيو بالسلسلة من هاد الجهة وكيجيو ب la bande élastique من هاد الجهه، خفيفة البنات، عملي وثمن زوين 5600، 280 درهم. كاين هاد le style هذا، هذا كيجي داخل فيه ال croco وكتجي فيه هاد ال partie هنا ب la bande élastique. شو هذا بزيم، وهنايا السلسله، يعني كيتحل من هاد ال partie هادي. اما هنا هاد le style كيجي هنا ديكور. هذا البنات حتى هو راه متوفر في les tailles من 36 ل 41 وبثمن مناسب 280 درهم. qualité top البنات وديزاينات ما شاء الله انيقين. كاين كذلك هاد le style هذا، عرفتي بواحد الجلد رطيطب البنات، وشوفوا لي من الداخل كيفاش دايرة، شوفوا لي la finition ديال ال design. هذا موديل من la marque La Bottine، هادو كيدخلوا ديال فرنسا. هذا الثمن ديالو 330 درهم، متوفر عندنا في البيج وفي ال noir. دائما مع الاناقة وما شاء الله الاناقة عندنا ما كتساليش. شوفوا لي هاد ال design هذا، شوفوا لي بهاد كيجي هكا بهاد ال garniture، style ديال GG. هذا فيه ال camel وفيه ال noir. شو هذا كيجي plat بواحد talon carré خفيف وبثمن زوين. هذا البنات نشوف لكم الثمن، هذا الثمن ديالو 300 درهم. عندنا دائما مع الموديلات الانيقين الراقيين. شوفوا لي ثاني هذا le style هذا، كيجي style قشور الحوت، كيجي هنا بسنيسله، الثمن ديالو 280 درهم. هذا شوفوا ليا د la marque Joey، هادو حتى هي marque ديال فرنسا. Les tailles دائما من 36 ل 41. وشوفوا ليا ثاني هاد الزاز، شوفوا شوفوا ليا البنات، هذا design راقي وانيق وكيجي هكا simple simple، شي حاجة كيف كنقولوا classe و simple، وبثمن زوين 280 درهم. موديل متوفر في les tailles من 36 حتى ل 41. كاين عندنا كذلك هذا le style هذا، هذا ما شاء الله من les designs الرائعين اللي كنلقاو عليهم اقبال زوين. ها هو جبناه ليكم في deux couleurs، ال noir وال camel délavé. وبالنسبة للثمن غير 330 درهم. وكاين كذلك البنات هاد le style هذا، شوفوا ليا كتجي فيه هاد la signe B. هذا تا هو راه فيه les tailles من 36 ل 41 والثمن غير 330 درهم البنات، 330 درهم. عرفتوا البنات راه خفافين في الهزه. ريشه، يعني واخا كيبان لكم هكا الموديل هكا شوية صحيح، يعني كيف كنقولوا في الشوفه، ولكن راه في الهزة خفيف ريشه، يعني ما يكونش ثقيل عليكم في اللبسه. شوفوا شوفوا ليا، شوفوا ليا هاد الاناقة وشوفوا ليا هاد الموديل هذا حتى هو واعر، كيجي هكا le style. وكيف قلت لكم شي حاجة خفيفة ما ثقيلاش. design متوفر من 36 ل 41 وبثمن زوين 370 درهم البنات. هاد les bottes هذا من la marque La Bottine، شرا سلعتها ما شاء الله واعره، يعني la qualité top. دائما كنحاولوا نوفروا لكم احسن ما كاين في la qualité، في les designs. وندوز مع عاشقات les demi-talons، les designs الواعرين ما شاء الله. وفرنا لكم تشكيله زوينة في les demi-talons، لها pratique وعمليه. شوفوا شوفوا ليا، شوفوا ليا ما شاء الله، عاشقات ال classique، les designs الواعرين. شوفوا شوفوا ما شاء الله، تشكيله كتحمق راقيه. وكيف قلت لكم les semelles ريشه البنات. شوفوا ليا ال talon، يعني في المتناول ديال الجميع، كيجي هكا carré عريض وما عاليش بزاف. هنا عندنا البيج وعندنا ال noir وبثمن اكثر من رائع 330 درهم البنات، 330 درهم. موديلات اللي تباعوا 350، 400 درهم وحتى 700 درهم باش كيتباعوا. عندنا كذلك هاد le style هذا، واو. شوفوا شوفوا ليا ال garniture، شوفوا ليا les détails، كيجي هكا rond. شوفوا ليا la semelle، هذا ثمن 320 درهم. les tailles دائما من 36 ل 41. كنتمنى يكون كاع الموديلات فيهم من 36 ل 41، ما تخرجش لينا شي كارطونه في الجنب ما فيهاش ل 41، حيت كيكون بعض المرات surtout في les talons كيكونوا des designs اللي ما كتكونش فيهم 41. المهم ندوز معكم لهاد ال design ثاني. شوفوا ليا هذا، كيجي بهاد le style هنا بهاد la bande هادي الاستيك، وهنا كيجي بالسنيسله ديالنا. هذا حتى هو demi-talon، la forme ديالو شوفوا واعرة top، والثمن اكثر من رائع 320 درهم. متوفر عندنا في ال noir ومتوفر البنات كذلك في هاد ال top هذا. اللوينات اللي هما la tendance واللوينات اللي عمليين كيتلبسوا مع كل شيء. ندوز معكم design مختلف مع garniture مختلفه. شوفوا ليا ثاني هاد le design تا هو ما شاء الله انيق. هذا متوفر في هاد اللون ومتوفر كذلك في la couleur noire. شوفوا لي ال design وشوفوا لي la qualité ديال الجلد وشوفوا لي ال talon كيجي carré البنات. كيف قلت لكم هادو des talons اللي في المتناول ديال جميع السيدات، اي وحده تقدر تلبسو. شو ماشي رقيق وما عاليش بزاف. هنا عندنا البيج وهنا عندنا la couleur kaki taupe وبثمن مناسب اكيد. نشوف معكم الثمن 320 درهم. واخر design في la collection ديالنا ديال اليوم، ومتوفر كذلك هذا le modèle هذا. شوفوا شوفوا ليا ما شاء الله واعر واعر واعر. هذا عندنا فيه la couleur noire وعندنا فيه هذا اللون هذا. نشوف لكم شنو كاتبين فيه. kaki، c'est bon، داكشي نيت اللي كنقول له kaki. شوفوا شوفوا لي البنات، شوفوا موديل انيق بزاف والثمن اكيد حتى هو غادي يكون انيق 320 درهم. كاين كذلك البنات هاد ال design هذا في les styles ديال les gates. هذا هو موديل ما شاء الله رائع ومعتبر وفيه ثمن زوين. هذا غيبقى لكم 220 درهم. عندنا فيه la couleur noire، عندنا فيه la couleur marron، وعندنا فيه la couleur beige. كاين هاد le style هذا، هذا الثمن ديالو 330 درهم. هذا البنات كيجي demi-talon بهاد ال garniture هادي، وهنا la forme كتجي carrée. الموديل، السلام ورحمة الله، الموديل فيه البيج، فيه ال noir وفيه الكراميل، وكيجي بالسلسلة من هنا، la forme carrée. كاين كذلك هاد le style هذا، شوفوا هذا تا هو موديل زوين البنات. عندنا فيه الكراميل وعندنا فيه ال noir. les pointures من 36 ل 41. design ما شاء الله اكثر من رائع وبثمن زوين 320 درهم. كاين كذلك هاد le style هذا، الثمن ديالو 280 درهم. هذه collection البنات كلها يلا دخلت، شي حاجة زوينة بزاف. وفيهم les pointures وموديلات les importés ديال برا. شوفوا شوفوا ليا، ما شاء الله، بزاف ديال السلعه. البنات، بديت لكم la vidéo من الفرع الثاني ودابا كنكمل معكم من الفرع الاول. وما شاء الله، الجديد راه كاين كثير. كاين الجديد في الحقائب اليدويه، كاين الجديد في les bottes، كاين الجديد كذلك في السبيبطات. ها نتوما راه باقي كنستفوا في السلعه. كاين ما شاء الله الخير. كاين كذلك la collection 100% cuir، حتى هي راه دخلوا فيها ديزاينات كثار، راه déjà صورها لكم في فيديو. وهذا ما كان البنات. وبالنسبة لل promotion ديال les bottes، حتى هي راه باقي كاين متوفر فيها هكا شي حاجه، لا في الفرع الاول لا في الفرع الثاني. هنا باقي عندنا même حتى les sacs promotion، les sacs à dos collection اللي دخلت جديده. كاين شكاير، باقي شي حاجه. هادو la promotion البنات، بحال هاد design وهاد وهذا 100 درهم. كاين هاد les sacs ديال la marque Paola Rossi، هادو الثمن ديالهم 250 درهم، راه باقي عندنا هنا في الفرع الاول. كاين هاد الموديل هذا، هذا كيبقى 300 درهم. هذا ما كان البنات. حتى les sacs ديال ال PC. اه، les sacs de PC déjà راه دخلوا. فين حاطينو؟ ها انتم البنات، شوفوا ليا، كاين حتى les sacs de PC تا هما يلاه دخلوا في la collection جديده. هذا الثمن ديالو كيبقى 280 درهم. كاين collection زوينة في les sabots، كاين collection زوينة في les slippers، هاد les styles اللي دابا la tendance، في les styles د الاوغ. كاين ما شاء الله السلعه. ان شاء الله نكملوا غير الصرف ديال المحل وديك الساعة ندير لكم فيديو هكا tour في المحل. La vidéo ديالي اليوم كان spécial باش نوريكم الجديد ديال les bottes. كيف شفتوا راه باقا السلعة يلاه كتستفى البنات. مرحبا بكم، وحتى لهنا غنقول لكم السلام عليكم. كنتمنى la vidéo ديالي ديال اليوم يكون نال الاعجاب ديالكم ولقيتو فيه داكشي اللي بغيتو. مرحبا بكم مرة اخرى، لا في الفرع الاول لا في الفرع الثاني. المحل هذا الاول البنات راه كاين en face مع الجامع الجوهره. شو هذا هو الجامع الجوهره، الباب ديالو هنا فوق الساحه. راه غتلقاو déjà هنا المعالم ديال القيصريه. هنا الساحة فين كيكونوا النقاشات في العشيه. هنا الساحة البنات فين كيكونوا النقاشات في العشيه. وهنا كيف قلت لكم مسجد جوهره، هنا الجزار راه هو باين هنا فوق الساحة en face معاه. حنا راه لاصقين على العطار من هاد الجهه. وهذا ما كان البنات. يلا هو مسلم عليكم، خليت لكم الراحه.